المال هي السعادة؟ انه حتى لو ما جاب لي السعادة، بس بفضل أعيش أنا ومعي 10 مليون دولار أحسن من ما أعيش أنا وما معي مصاري. إنه إيه، في جزء منه سعادة صراحة. ليه الكذب؟ لزوز لزوزين المصاري. بس أنا وحياة أمي يعني عشت عمري كلياته بهذا المبدأ، إنه لا يعنيني. حتى لما كنت بلشت بالفن، وأول ما بلشت ما كان تركيزي هيك. بس حلوين، ليه الكذب؟ شامي انت وين هلا؟ بالبيت. Sunset بس ما يبين من عندي، ححاول اورجيكم. Hi. مش كتير باين، بس wow الجو أوضاي كتير. المال أو الحمادات؟ شو السؤال الصعب؟ مال مادات. فرجينا الصور اللي تحت التلفزيون، كلهم هدايا منكم، بس حورجيكم. هلا هدول هنا ما لازم يزبطوا هيك. هاي درع المليون، هاد درع 100,000. كلام الناس لا بيقدم ولا يأخر، كلام الناس ملامة وغيرة مش أكتر. ال PlayStation، هاي طاولة زهر انهدت لي الحجار اللي فيها. الشامي، الشامي الحجار اللي فيها الشامي. قرآن كريم. هاي رورو هدتني اياهم هدول فحاطهم هون. لعيونك عم قاتل وانت عيونك تقتلني. قرآن كريم تاني. هاد كان شكل السماء، شكل سماء سوريا في ذلك اليوم لما ماشي. المهم هيك كان شكل السماء لما خلقت انا. بفديكي جيتار. وهي هي تبع Joy Awards. هون هي هدية. أراك بين النجوم قمرا ليضيء أتمتي صبرا. في هي حلوين. هاي في كمان جوا برجيكم اياهم بابا. انا كل الهدايا اللي انتم بتعطوني اياها، اي انا كل الهدايا اللي انتم بتعطوني اياهم بعلقهم. انا بحس نرجع للاشياء الرومانسية. شو بيقول عبود للشامي؟